السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا فيديو جديد، تنسوش يا اخوان تدعمونا في اللايكات والاشتراكات. هاي ما شاء الله هذول الفراخ فطم جديد، هذا موارد جديد جبناه، فرخ جبناه جديد. في هذول هنا، في هذول ننقش عليهم الفراخ يا اخوان. يا اخوان هذول الفراخ هذول ننقش عليهم الحين. طبعا في كمان حمام مبركة، الحمام مبركة. وهسه في الليل نعمل نخش ونظبط الوضع. الحمام مبركة كلها قوية. هاي ما شاء الله يا اخوان، هاي الجواز، هاي الجواز هذولا نوريات سعود فرخ. طبعا يا اخوان انطمس هذول الجوز، فرخ راح عند واحد وقال مش عندي وطمسه. وفي القوي هذا بدنا ناخذ منه بطن بس نحضنه بيض ونتركه عشان يصير حامي. في هذول الجوز فرخ هيو هناك برا منطبع الاسود، هيو هاي فرخ الجوز هذول، هاي فرخ منطبع هذا. ان شاء الله الحمام حطت. في فرخ الزاجل هذا الاصفر صدناه امبارح، صدناه فرخ مكتف. نكش. صواريخ جواز. هاي الجوز هذول تحتين مساويد الفحل، تحتين فراخ مساويد. في الجوز اللي هاي فكيتهم عن بعض وركبت هذول. فيها جوز اليابيات تحتين فرخ. فيها أنا الجوز الطباشة الصفر هيهن لمات وش بيضن. ايش كمان فيها؟ فيها انا هذول الجوز كمان ايش فكسات هذول بيضن. هي اغلب الجواز شغلات. في يا اخوان كمان هنا كمان فرخ نبيع. هيا فراخ الصغار، هيا زي مسوية كل هنا هذول هنا. هيا وفيها كم حبة جداد كمان جبناها هسه بوريكم اياها. منهن هذا المواردي، وفي المرقع هذا قوناه واللوح قاعدين بنعالج فيه. في كمان مكويات، واحد ازرق وواحد شو اسمه ابيض، جبناهم جداد كشيناهن عنا وقويا للصغار. هاي الازرق زقناه على هاي الطيرة. هاي. وفي الابيض هسه بوريكم الابيض، هسه بوريكم الابيض. وجبنا كمان، جبنا كمان اقمع قراقطة، جبنا له الطيرة المسودة هاي عشان نرجع فيها الرحلة للكش. هاي المكاوي، المكاوي الجديد هذا، وهي الأقمع هذا جبناه عشان ايش؟ نزقه على المسودة هاي. هاي الأوضاع بتاعت الزق والكش. صرنا زمان يا اخوان قاطعينكم نعرف، شدوا حيلكم باللايكات عشان نرجع نستمر معكم. هاي هذول اللي بطيرن مواردي، فرخ جديد لسه رصاصي. هاي المواردي فرخ جديد طلع صلاة النبي، طوله قد ايه؟ طوله ما شاء الله يا اخوان، طوله. صلوا على النبي يا اخوان. لسه صغير الفرخ، فرخ يدوب شايل حاله. الحام صارت تحط. هاي الأوضاع كلها اللي عند الكاش. هذول الفراخ فطم جديد. ترى يا اخوان جو نار نار، الحمام فاتحة ثمامها. طبعا يا اخوان السطح بده تنظيف وتعزيل. في هنا كم من خشب ضبط الخشة هذيك، احط فيها الفراخ الصغار ونظبط الاوضاع. فيها الانجليزي تنسي. يعني ان شاء الله راح نرجع معكم، ايش مش راح نقطعكم، كل يوم راح نصور. هاي الموارد خلينا نفزز على الصور. في كمان هذا اللوح كمان خشب. يعني لو في مسامير بدي اطلع هسه اجيب مسامير وظبط الوضع، بدي اسوي خش نخب. في شبك عب عندي كمان يمكن اركبه. يعني السنة هاي ان شاء الله راح نجيب حام نخب، يمكن ابني فوق هان ابصر. يعني الظروف وين ما تودينا الظروف بنسوي. في هذا الباكستاني بيعته في البلد وروح كمان. هاي الباكستاني الاسود هذا الزرزور بعته في البلد وروح. أيوه. هذا اللي هو اخوه، ايوه هذا اللي اخوه، اخوه هذا. في له اخو ثاني ملحوق، ايوه ملحوق هذا. في كمان جوز هناك نسينا نصور لكم اياه، بيكون اهالي الفرخ هذا المطبع. طلعوا يا اخوان الفرخ، اهالي الفرخ هذا. هي هسه بوريكم اياه. هي هي هدية الفرخ. حمام كلها بتطير، ظبطنا وضعها. يا اخوان اللي بده فراخ كمان مكروشة هيا نها نبيعها، بده مصلحة يتواصل معي، نخفف شوي. هيك يا اخوان بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. تنسوش دعمنا بلايكات واشتراكات. استنى نسينا نصور لكم الزجل شوي، هسه بمسكه برجع لكم. هيا يا اخوان الفرخ الزاجل صاحبه تجيش تاخذه، بس بقول لك صاحبه تجيش تاخذه. يلا سلام يا اخوان، هيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو. تنسوش تحطونا لايكات واشتراكات اهم شي عشان نستمر معكم. اهم شي تنسوش تحطوا لايكات، مقصرين معنا كثير يا اخوان انتو. يلا سلام.